وقتك. على بالك واش كنت نخمم؟ على بالي، على بالي. واش رايك؟ تعرف رايي مليح، راح تخسر بزاف حوايج. واش بقى ما خسرتوش زعما؟ تقدر ترجع اللي خسرت لو كان تبعني. استاذ اللي سمعتك واش ذنبها؟ واش ذنبها انها راحت؟ لا، واش ذنبها انها نسات؟ لا، واش ذنبها انها تفكرت؟ اسمعني، كي تخسر صورديك عرف بلي ما راك خسرت والو. كي تخسر صحتك عرف بلي راك خسرت حاجة عزيزة عليك بزاف. بصح كي تخسر شخصيتك عرف بلي راك خسرت كلشي. والحل الحل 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 الحل.